البارح كان حدث في اليونان، عبد الستار عربي. البارح كان finale دوري مؤتمر الاوروبي بين فيورنتينا واولمبيا كوس، واولمبيا كوس الفريق اليوناني يربح 1-0 بعد 90 دقيقة وفيها شيء. في دقيقة 116 عربي، ايوب الكعبي اللي حكينا عليه البارح هو اللي سجل هدف الانتصار لاولمبياكوس، هدف غالي برشا لان اولمبياكوس اول مرة تهز titre européen، وايوب الكعبي 11 هدف، يصبح هداف الدورة بامتياز، وهو كذلك افضل هداف في المسابقات الاوروبية ب 16 هدف، ماركا 11 في دوري مؤتمر الكونفرنس، ثلاثة اهداف في الاوروبا ليج في المجموعات، في تصفيات الاوروبا ليج ماركا زوز اهداف، هكا 16 هدف، وهو هداف كما قلت الدورة ب 11 هدف. نذكر في الاوروبا ليج كيف كيف فما لاعب افريقي، اوباما يونغ لاعب مارسي، ماركا 10 اهداف، يعني باش تعرف قيمة اللاعب الافريقي. يعني هنا نحكيو على المغرب ونحكيو على اللاعب الجابون، مش جابون، كونغو ولا جابون؟ جابون. جابون. جابون، اوباما يونغ اللي سجل 10 اهداف. في الشامبيونز ليج فما مبابي وهاري كين 8 اهداف، donc يعني باش تعرف الفارق يعني. بصراحة رقم كبير. عملت comparaison ما بين ثلاثة وحد. لا، رقم كبير، رقم كبير، و pourtant معنا الاخرين يلعبوا في نوادي كبيره، مبابي معنا في باريس سان جيرمان، الكعبي يلعب في يعني اولمبياكوس وما عندوش les mêmes joueurs يعني نتاع ال qualité اللي موجوده، لكن هو بصراحة ملاعب فرض وجوده، فرض روحه. كيما حكينا البارح قلت لك معناها ملاعب يسجل من الزوايا كل، بصراحة من الزوايا كل. حتى البونتو البارح صعيب برشا. صعيب على الاخر، صعيب على الاخر. صعيب على الاخر، كره ميته. رجع معناها من ال retour de jeu. وكان مضروب وكان طاح. طاح وقام ومشى ورجع. لا، وكيفاش معناها خلى défenseur معناها في ظهره bloqué، ما خلاهوش معناها ي anticiper عليه، ومعناها و dévier بالراس، حاجة نتاع صناعي، نتاع attaquant عنده ما يقول في روحه. بصراحة برافو ليه، وهذا معودين المغاربه، معودين المغاربة عندهم برشا ملاعبيه ديما ديما بصراحة يبرزوا على مستوى الاوروبي. كما قلت لك البارح، بحكم peut-être قرب اسبانيا، المغرب عندها قيمتها، راهو عندها قيمتها كبيره، تخلي معناها التقاليد الاسبانية ديما معناها تاثر على اللاعب المغربي، قراب مغادي برشا من اوروبا، donc حتى تفكيرهم وحتى la qualité de jeu تفرق بين اللاعب التونسي واللاعب المغربي. علاش عارف؟ تفرق، شوف على مر التاريخ انت. احنا نقولوا، احنا خلينا نحكيو بالمكشوف. يقول لك اللاعب التونسي خواف والتكتيك خواف، او عندنا مدرب معاه ولا عندنا ملاعب. ما انا قرب لايطاليا، احنا هما قرب اسبانيا واحنا قرب لايطاليا. شكون؟ على الرايون احنا قرب. ويقول لك اللاعب المغربي رباح، اللاعب المغربي عنده ال qualité، ملاعبي برشا يقول لك. ما يحسبوش، هو ما يحسبوش، و à part هذا الكل يطبقوا الاحتراف باتم معنى الكلمه. احنا ملاعب تونسي كي يمشي لبرا معناها ما يقعدش برشا، هاك شفنا معناها ما يرقدلكش 8 تاع الصباح، ما يرقدلكش 9 تاع الليل. عقليه، عقليه، صحيح. وما يقوملكش بكري، فما العقلية عندها قيمة برشا، والملاعبي معناها كي يخلط le niveau معناها هما يستمروا ويكملوا. معناها ترجع على مر التاريخ، معناها شوف ملاعبيه اللي برزت معناها في اوروبا، كيما النيبت، بونو، زياش، حكيمي، هذوما ملاعبيه يعني على مستوى عالي ومكملين، حاجة باهيه يقعدوا في ال niveau هذاك. سفيان. انا اللاعب معناها التونسي pire des cas يعمل عامين ثلاثة معناها اذا كان لعب في le niveau و même pas يلعب، فهمت؟ هذاك الفرق بين اللاعب التونسي والمغربي. عبد الستار، ايوب الكعبي هو اللي كان سبب يعني نجم نقول 11 هدف، خاصة في ال demi-finale. ريناه البارح في ال finale حاسم، حتى كي ما ماركاش راهو شد ال défense بتاع فيرونتينا، ما خلاش défense فيرونتينا يقدم. لاعب ممتاز، ممتاز جدا. وايوب الكعبي راهو remplaçant نتاعو واحد مغربي راهو في الفريق، هو يوسف عربي، دخل في الدقيقة 120 البارح. شوف، اليوم نحكيو على ايوب الكعبي، donc انا عندي ما نحكي على حكاية الامور الفنية نتاع اللاعبين المغاربه، لانه معظم اللاعبين المغاربة راهم متكونين في اوروبا، عكس لاعبين اللي هما ممكن يلعبوا في تونس ويتكونوا في تونس ومن بعد يمشيوا. عندنا لاعبين ما يلعبوا في مستويات طايحة برشا. معناها نحكي على لاعبين المغرب اللي متكونين في نوادي كبيرة واللي وصلوا لمستوى عالي جدا، معناها في نوادي كبيرة ياسر. donc هذا الفرق. بعد وقت نحكيو على دياز يلعب في ريال مدريد اليوم، معناها نحكيو على niveau اخر. معناها مرابط في مانشستر يونايتد. معناتها ماناش نحكيو على معظم نتاع اللاعبين متكونين، وهنا عديد معناها ممكن المغاربة اللي هاجروا لبرا لاوروبا واللي هما اولادهم معناها تكونوا وعاشوا في اسبانيا ولا في بلدان اخرى، الاكثر البلد اللي هو اسبانيا، وتكونوا في جمعيات كبيرة و formés بالكدا، وعلى ذاك نجحوا. احنا ممكن عنا توا في الاعوام الاخرى اللي ولا عنا ولينا نجيبوا في اللاعبين اللي هما تكونوا في فرنسا ولا لعبوا في جمعيات. من قبل نستناو في اللاعب اللي يبرز في البطولة التونسية انه باش يمشي لاوروبا وينجح ونعاودوا نجيبوه. واحنا عندنا مشاكل انه اللاعب التونسي يمشي في تجربه احترافية ما يلقاش روحه. ما يلقاش روحه، معناها لانه تتبدل عليه ال nutrition، يتبدل عليه l'hygiène de vie، النظام، ال discipline، كل يتبدل عليه، ما ينجحش في تجربته الاوروبيه. لا، بالنسبة للاعبين المغرب عكس هذا. ولكن اليوم l'exemple اللي جينا من ايوب الكعبي، ايوب الكعبي اللي هو كان اليوم في 30 سنه، المسيرة نتاعو راهي ماهيش مسيره على مستوى عالي. معناها نلقاو اللاعب هذايا ممكن وداد، لعب في الوداد. لعب في البركان، ومن بعد مشى للصين، من بعد رجع للوداد، عاود للصين، عاود رجع للوداد، مشى لعب في تجربه في تركيا، ثم مشى للسد، ومن السد مشى لاولمبياكوس. هنا نقفوا لحظة برك، خلينا نفسروا للمشاهدين والمتابعين. راهو كي يلعب في تركيا كان يلعب في هاتاي سبور، كان لاباس بيه، منع من الزلزال. الزلزال اللي صار في تركيا منع منه اضطراريا باش يخرج للسد القطري يعني، وبعدك مشى بعد اولمبياكوس. بعد مشى له معناتها تفهم انت ال parcours اللي عمل. اليوم وقت اللي نحكي لك على المسيرة نتاعو، صحيح مع احترامنا لنادي الوداد ولا بركان ولا كيف كيف نادي السد، ولكن ماهوش المستوى العالي نتاع اوروبا. هنا اليوم مشى البطولة يونانيه، صحيح بطوله يونانية ماهيش البطولات الكبيرة اللي في اوروبا، ولكن اليوم نحكيو على نهائي اوروبي. ايوب الكعبي كان حاسم في Conference League. شفنا مورينيو وقت اللي فاز بال Conference League، الفرحة العارمه اللي شيخ بها مورينيو معناها. donc اليوم مهم انه اليوم في مسيرته هو في 30 سنه، ونحب نعدي message انه ما تيأسش tant que ما زلت تلعب وقادر انك تعطي، راك ديما عندك طموحات انك انت باش تعمل تجربه ما خير. معناها توا اليوم احنا لو فرضنا نجي نسالك سؤال انا مثلا، نقولوا احنا يوسف المساكني عمره 30 سنه، كنت تتوقع انه باش يمشي لاوروبا؟ احنا الناس الكل قلنا انه علاش من الاول بالكل وقت اللي يوسف طالع، علاش مشى لقطر ما مشاش يوسف؟ معناها كان ينجم يعمل تجربه فلتة كبيرة كرويه، كان ينجم يمشي لاوروبا. ولكن معناها يوسف كان جاء في يوم من الايام كان قادر انه يزيد كيف كيف يمشي يحترف في اوروبا، والمثال قدامنا انه معناها ايوب الكعبي كان حاسم في الاولمبياكوس في دوري المؤتمر الاوروبي. معناها اليوم حتى العمر كي يكبر نتاع اللاعبين ما تيأسوش. بطلت كره؟ بطلت 31. Bon، انا عندي يعني قرار طبي. اه واضح. اما ليه؟ برشا لاعبين بطلوا راهو بكري كوره، برشا لاعبين فلتة بطلوا كوره، حتى وجدي راهو بطل، نتذكر بكري. Bon، اسالوا علاش، حتى عنده كيف كيف، صحيح. les hanches تاعو توجع ولا حاجه. صحيح. حتى محمد السليتي بطل في 30 ولا 31. التكوين تاعنا كله غلط. صحيح، تكوين صحيح. لا، معناها حتى l'infrastructure راهو تنجم الركبة راهو من l'infrastructure، من التيرانات اللي عندنا راهو. احنا قبل الترتون تاع فكرتوا كنت كياس كياس محمد تطيح فيه، معناها تلعب في الكياس هذايا في ال concassage افضل من ال tartan اللي عملوه ال génération الاولى. هذاك معناها يسقط اللاعبيه، وهذاك يضر برشا، يضر برشا. توا bon تتبدلت، ولاو معناها برشا دراسات على ال tartan وكل شيء. اما قبل ال tartan يجي يصبوها فرشه واحدة هوك هذاك فيك concassage ال transparent، فهمت، كان يضر برشا. يضر برشا. عبد الستار، ايوب الكعبي اللي حكينا عليه، شو عمل تو وال parcours اللي عمله، والمنتخب عيط له. فرض روح. فرض. و2018 ولعب، لعب في روسيا مع المنتخب المغربي. ولكن من بعد ما شفناش، ولكن dernièrement فرض روحه كاساسي، يعني حتى في les deux matchs amicaux اللي لعبوا الاخرانيين ايوب الكعبي كان متواجد في المنتخب كاساسي ولعب وقاعد يعمل عليه معناتها الناخب الوطني في ال période هذايا. الحقيقة يستحق اليوم اللاعب اللي يلعب في مستوى عالي ويكون performant ويكون يسجل ويكون décisif معناها في مستوى نهائي اوروبي، يستحق انه يكون متواجد في المنتخب المغربي. اليوم ايوب الكعبي هز مع الاولمبياكوس، زياش هز مع جالاتا سراي، حكيمي هز doublé مع PSG، عدلي هز doublé مع باير ليفركوزن، سفيان الرحيمي هز مع ال Champions League الاسيويه، سفيان مرابط هز كاس انجلترا، بونو هز كبطوله سعوديه، ابراهيم دياز يلعب finale Champions League نهار السبت، رياض سليم اللي هو مغربي هز مع الاهلي المصري. هذوما échantillonnage من بعض اللاعبين المغاربة اللي هزوا تيتروات سنة مع فرقهم، وتيتروات مهمين جدا عربي. اي، من pratiquement نفس اللاعبين اللي معنا برزوا في كاس العالم هذوما. معنا برشا. فما اي، الرحيمي ما لعبش، الكعبي ما لعبش، ابراهيم دياز. فما مثلا مرابط لعب، حكيمي لعب، زياش لعب، بونو لعب. وكيما زياش وكيما لعبوا هذوما. كيما بونو. بونو، كيما برشا ملاعبيه معناها كانوا حطوا بصمة نتاعهم في كاس العالم اللي وصلوا demi-finale، اللي هي حاجة مش سهله. donc c'est normal باش تلقاهم في افضل النوادي الاوروبيه. هذاك الفرق، معناها كي المنتخب يمشي لبعيد راهو معناها حاجة لاعبين ويمشوا لبعيد. معناها امر عادي انك باش تشوف الملاعبيه تلعب في افضل النوادي، في افضل النوادي، c'est normal باش تلقاها متوجه من بعد. donc اليوم ملاعبيه المغاربة كل مفرقين في افضل النوادي الاوروبية كل. وهذه حاجة ممتازه، حاجة ممتازه. راهو شوف، راهو المغاربة من قديم الزمان، هذيك الحاجة بها. حتى الملاعبيه اللي جونا لتونس قبل معناها ملاعبيه de qualité. تحكي على بيضوضان وبوشروان و بيضوضان، بوشروان. كيما كاماتشو. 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 وبدراوي اللي جا للترجي. بدراوي. راهم لاعبيه معناها المغربي يفوتنا في ال qualité technique، معناها حتى في ال rapidité، معناها في les conditions physiques نتاعو باهين برشا. ملاعبيه كما قال coach متكونين. فما كاماتشو، فما بوشروان زاد. بوشروان، سميتهم déjà. اي، كاماتشو في النادي الافريقي، معناها فما لاعبين ممتازين. لاعبيه معناها على مستوى عالي. نعطيكم وخلاو l'empreinte نتاعهم. نعطيكم statistiques. تسعة لاعبين مغاربة توجوا بلقب اوروبي على الاقل في اخر 10 سنين، هما الحكيمي، زياش، منير حداد، بونو، نصيري، الكعبي، نصيري مرة اخرى، برقوق واجراد لعب ويست هام عم ناول توج ببطولة المؤتمر الاوروبي. يعني تعرف، نعطيك statistiques نتاع اللاعبين المغاربة قداش توجوا. هذا هو اللي قلت لك قبيلة انا، التكوين نتاعهم وقت اللي يكون تكوين معناتها la majorité في اوروبا ويلعبوا في فرق كبيره، فرق تلعب على تتويجات اوروبيه، هذا اللي يخلق الفارق ما بين اللاعب العادي واللاعب معناتها اللي معناتها ماهوش عادي ويكون عنده معناها مستوى كبير. احنا اليوم ما زلنا الحقيقة بعاد عن المستوى اللي وصل له المنتخب المغربي واللي زاد معناها. جايك نحكي لك. اللي وصل المغرب باش توصل لنصف نهائي مونديال هو قيمة اللاعبين وقيمه النوادي اللي يلعبوا فيها، لانه المنتخب المغربي كما جاش عنده الزاد الكبير هذايا البشري نتاع اللاعبين والقيمة الفنية والنوادي الكبيرة اللي يلعبوا فيها، ما يقدرش يوصل للنصف النهائي. مع la touche اللي اعطاها المدرب في المونديال et surtout معناها la compacité نتاع ال bloc équipe وكل شيء، donc هذا اللي خلى المنتخب المغربي يكون performant donc. نسميه النصيري مرتين، هو نحكي على يوسف العربي اللي مع اسمه. الحقيقة كي تسمي هكايا والله حاجة تفرح، حاجة تفرح وقت اللي اليوم، خاطر هذوما راهو حتى كانوا هم يحلوا بيبان للناس الكل، يحلوا بيبان للقيمة الفنية نتاع اللاعب المغربي، مش نحكي على المغربي، على البلد، على اللاعب المغاربي plutôt. تونس والجزائر. donc فما la qualité موجوده، que ce soit واحنا تختلف les méthodes de travail، واحنا من اقوى المدارس في التكوين نتاع الشبان، نحكيو النظري، معناها عندنا من احسن المكونين، ولكن راهو مش théorique، حتى pratique عندنا. ولكن انت وقت اللي تجيني انت ما فماش infrastructure، وقت اللي انت تدرب اللاعب في ربع terrain، راهو فما نوادي راهو ربع terrain يترينا. راهو موجودين نوادي الكل. ربع terrain، راهو شطر terrain، ممكن هذا انجاز كي يخلط على شطر terrain. وقت اللي يبدا ما فماش les cours، ما فماش ال matériel نتاع travail physique، ما فماش معناتها الامور العلميه، ما فماش شكون ما عندوش préparateur physique في جمعيات تو في ال nationale A، donc باش تحكي لي على تكوين وتحكي لي على كل شيء. باهي، قبل نتعداو للفقرة اللي بعدها، تعرف شكون في تونس السنة توج برا؟ اعطيني لاعب في تونس توج برا. تونسي؟ تونسي توج مع نادي مثلا في championnat برا، واحد فقط هو له. توج مع ناديه في بطوله. بطوله مجريه، هو محمد علي بن رمضان. في اوروبا تحكي؟ أوروبا. خاطر علي معلول توج مع الاهلي. نحكي في اوروبا. في اوروبا محمد علي بن رمضان. محمد علي بن رمضان هو اللاعب الوحيد في اوروبا اللي توج يعني مع فريقه فيرنسفاروش المجري، يعني باش تعرف احنا تونس وين والمغرب وين. محمد علي بن رمضان معناها احنا مصنفينه كافضل متوسط ميدان في تونس. صحيح، في البطولة التونسيه. في البطولة التونسيه. Donc معناها شوف، معناها كي مشي ما مشيش معناها حتى كبيرة. فريق فرنسي كبير والا معناها فريق الماني كبير. Bon، هو peut-être c'est un choix اللي مشي، يقول لك غادي كان نستانس بشوي بشوي بعديك نبدل، لكن حتى معناها في فترات قعد شوية على البنك، بعديك يدخل، بعديك عاود رجع فك بلاصتو، لكن عمل حاجة باهيه، فرحانين به غاديك. فرحانين به، كانت عنده مشاكل نوعا ما بعد كاس افريقيا ولا يلعب ولا يلعب. نجم دليل من اللاعبين اللي نجم ينجح ونجم يحط ساقه في اوروبا، خاطر نظيف ومعناها la mentalité نتاعو معناها يحب يوصل ويضحي، مستعد باش يضحي دليل.